امريكاني طلع واحد ال gratte-ciel وبغى ينتحر، ي suicider. جاو يهضروا معاه: qu'est-ce qui se passe؟ قال لهم: لو كان ما تدبروش عليا بالخدمة ودار و je sais pas، انا والله الا نقيس روحي من هذا l'immeuble هذا. ايا جاو قالوا له: هو on va نهضروا négocier على هاد الامور، صحيح دبروا له خدمة et tout. واحد هنا سمع بها، ما طلعش ال bâtiment mais طلع واحد النخلة عاليه، واحد النخله، وقال لهم: حتى انا دبروا عليا، زوجوني وديروا لي l'auto، دار وخدمه و je sais pas. ايوا جات la gendarmerie، ambulance، قال له: شوف، الى تهود تروح في هاد l'auto تاع جدارميه، ولا ت sauter تروح في هادي على l'ambulance. قالوا: de toute façon جانا واحد l'ordre، غادي نقطعوا هاد الشجرة هادي. السلام عليكم. هذا واحد شاف دايرة و maire و adjoint maire حوسوا ب l'auto، خرجوا برا نتاع la ville، شافوا واحد الحفرة في القدرون، يعني في la nationale، وحفره كبيره. قراو وقعدوا يشوفوا كيش يديروا هذه الحفره. جا شاف دايرة قال لهم: شوفوا، هذه الحفرة هذه مشكل للمواطن، اذا جا هنا ب moto وما عندوش الضوء وضرب في الحفرة هذه غادي يبات هنا ي souffrir وما كانش اللي يوصلوا l'hôpital. donc à part لا نديرو واحد l'ambulance هنا permanente واقفة هكذا، الا ضرب كانش مواطن و l'ambulance نصابت هنا تديه l'hôpital. جا le maire قال له: non، هو هذا داتو و 5 minutes من بعد عاود واحد الاخر ضرب في الحفرة هذه، donc ال problème يقعد هو هو. قالوا: اعطيني l'idée نتاعك. قالوا: l'idée نتاعي انا d'après moi قدام هذه الحفرة نبنيو hôpital هكذا، اللي يضرب l'hôpital هو غير هنا، c'est juste à côté، والناس واحد يبني حانوت، واحد يبني restaurant، هذا الحياة تكبر. l'idée نتاعي هذه هي. جا adjoint maire قال لهم: علاش راكم تخلطوا عليا؟ انت تقول لي ambulance، والاخر يقول لي بالك نديروا زوج، وحده ما تكفيش، انت تقول له نبنيو hôpital. قال له: اعطينا l'idée نتاعك، حنا هذا juste اقتراح، عطينا l'idée. قال لهم: انا l'idée نتاعي علاش ما نغلقوش هذه الحفرة ونحفروا هذه الحفرة عند الباب تاع السبيطار.